لو يبوقون، اقول كذا علني، لو يبوقون والله جد اسمحوا لي بالجملة هذه انا اسف، لو يبوقون من اوروبا مثل كاتس ما كاتس وغيره من المسرحيات الخارقة الجميلة هذه، في ادائها، في موسيقتها، في لبسها، في ديكورها. هذا يا اخي خذوا وسووا مثلها، مو شرط هي. انزين ابو خالد، انت منتج. اي نعم. تقدر ان انت تاخذ شيء نفس هذا وتتبنى؟ وانا بقول لك من الارضية اللي احنا، انا ما ابي الوم ربعنا بقدر ما عندي، لان يقول لك تبي مني اعطيك يا عبد الرحمن فن؟ عطني مسرح. اي عطني امكانيات. اي.